دعسوني يما، يا ظهري. وانا صافف يهبل. دعسوني هم صافين يما. I'm a bad boy. سلامات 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 سلامات. يسلم عمرك يا حباب. وجع خفيف يا شو ان شاء الله سليم ان شاء الله. لا بالعكس والله كنت بحاجة لها، كان لازم اشي اصحصح الف صراحة سلامة يعني. عليك يا حبيبنا، الف سلامة. يسلمك وطول عمرك. هلا فيك، هلا هلا بيك يا حب. هلا حبيب الشعب. شو ان شاء الله الامور تمام؟ لا امور تمام تمام التمام. الله يخليك. يلا دير بالك يا حبيبي. بس 20 ليرة يعني. ليش ال 20 ليرة؟ اشي خفيف لطيف، دواء وجع راس، اشي هيك تحاميل للدعس. تماما. تفضل يا حبيبي. تسلم يا حب، تسلم، الله يعوض عليك. هلا هلا، دعسنا كل يوم. إذا عن السيارة أغلبك والله يا حبيبي. ابشر. هلا هلا بالحب. طيب اسمع، خليني ارجع لك. حبيب الشعب والملايين. هلا هلا هلا، كيفك؟ امورك تمام؟ الله يخليك. والله منور ما شاء الله عليك حبيبي، بوجودك. تسلم يا حب، تسلم. بتذكرني؟ انا اللي متذكرك. انت اللي رميت حالك على سيارتي. شو رميت؟ لا لا معلم حبيبي اهلا فيك. سليمة جت سليمة. اهلا وسهلا فيك يا حبيبي. كيف صحتك انت؟ كيف امورك؟ سيرة الصحة. هذاك اليوم الشباب حكوا لي بالحارة بدي صور، لازم اتصور اشعة وقصص. طيب تعرف يعني فحوصات عشان الضربة ما غيرها. سلامة خيرك، 150 ليرة على الخفاف الطاف يعني.